طبعا احنا هنا عاملين تعديلات كتيره في الشقه دي، حابين يشاركوا فيها. لو جيت بصيت لازم تعرف ان اي منى او اي تفسير ده عباره عن خط جديد في الكهرباء احنا عاملينه. طبعا العلب دي مش معموله خالص، العلب دي كلها ليها فوائد لكل اضاءه في الريسبشن، لان الريسبشن عندي 3 نجفات كبار، وعندي الطاقه دي بتخدم معاها ظبط في الريسبشن، وعندي زي ما انتم شايفين الريسبشن بالكامل. دي بروفايل المطبخ طبعا كله سبوتات. طبعا عملوا تعديل معماري، فتحنا فتحه المطبخ من الوسط عشان خاطر استفيد بالجنبين في المطبخ بروفايل، وعملنا طبعا اسسنا الشاشه، واسسنا هنا استغلنا العمود ده، عملنا كيوز ده بالكامل هيبقى عباره عن ملايه داخل في العمود عشان اقدر احط في السريرين هنا، فاقدر استغل المساحات. وظبطنا التاسيس كله. طبعا كل التاسيس الجديد ده هيبان معايا في فينش بعد فينش نقش. تمام. التاسيس اللي كان فيها كان كله قديم، اغلب التاسيسات القديمه ما بتنفعش، لازم نعمل تاسيسات على حسب الديزاين اللي احنا بنكون عاملينه جديد. السلام عليكم، معاكم المهندس ابراهيم من شركه المعمار الذهبي للتشطيبات. احنا في موقع جديد في جولدن جيتس في المقطم. طبعا هنا في الموقع بتاعنا خلصنا السيراميك، وخلصنا مرحله تعديلات الكهرباء، وخلصنا فينش الكهرباء كمان. طبعا مهم جدا انك بتفنش الكهرباء قبل ما تفنش النقاش، علشان خاطر يبدا النقاش يشتغل على الاضاءه بتاعت الكهرباء بتاعتنا. طبعا احنا هنا عاملين تعديلات كتيره في الشقه دي، حابين يشاركوا فيها. لو جيت بصيت لازم تعرف ان اي منى او اي تكسير ده عباره عن خط جديد في الكهرباء احنا عاملينه، سواء تكييف، سواء مرايز، سواء ابانيك، سواء شاشه. هنا عملنا الشاشه، فعملنا برايز على الواطي وبرايز على العالي. تمام. عملنا 2 ابانيك، ودول طبعا هيكونوا في التصميم استريبات جديد خشب. الاستريبات دي فيها الاضاءه بتاعتنا. تمام. ده هو في الحوائط زي ما انت شايف كده. هنا طبعا الجزء ده فيه اضاءات كتير، فعملنا له 4 علب. طبعا العلب دي مش معموله خالص، العلب دي كلها ليها فوائد لكل اضاءه في الريسبشن، لان الريسبشن عندي 3 نجفات كبار، وعندي الطاقه دي بتخدم معاها ظبط في الريسبشن، وعندي زي ما انتم شايفين الريسبشن بالكامل في ليد في البروفايل وفي سبوتات. طبعا الليد البروفايل ده فيه شغال، بس الكهرباء في الكومباوند قطع معانا. لو الكهرباء شغاله كنا زدنا طبعا الليد البروفايل والسبوتات كلها خطريه، وصلت اكتر معاكم ان شاء الله في الفينش الاخير. الكلام ده كله هيبان معانا. طبعا الدكتوره بتاعتنا عملنا برضه فيها ليد بروفايل وسبوتات. تمام. ده هنا المطبخ طبعا كله سبوتات. طبعا عملنا تعديل معماري، فتحنا فتحه المطبخ من الوسط عشان خاطر استفيد بالجنبين في المطبخ، يديني اكبر قدر الامكان وحاجات اقدر استفاد بيها في المطبخ. طيب هنا دخلنا الفوق ده، دخلنا على الغرف. دي اول غرفه معايا. الغرفه طبعا الابواب دي كلها معموله في مصانعنا. تمام. هنا عملنا برضه في الغرفه دي عملنا سبوتات في السقف ونزل بروفايل، وعملنا طبعا اسسنا الشاشه، واسسنا هنا استغلنا العمود ده، عملنا كيوز ده بالكامل هيبقى عباره عن ملايه داخل في العمود عشان اقدر احط في السريرين هنا، فاقدر استغل المساحات. عندي طبعا الغرفه الثانيه دي غرفه كبيره جدا. الغرفه الكبيره جدا استغلنا فيها كل حاجه فيها. عملنا يعني التكييف، وعملنا مكان الشاشه هنا في الجنب هنا، ورفعنا الجهاز بتاعتنا كلها عن السوق القديم، عن التاسيس القديم، وظبطنا التاسيس كله. طبعا كل التاسيس الجديد ده هيبان معايا في فينش بعد فينش نقش. تمام. هنا برضه غرفه اخيره. الغرفه الاخيره عملت طبعا عندنا الوسط هنا هيكون موجود معايا هنا السرير. اسسنا الكومود ده والكومود اللي جنب السرير عندنا. طبعا عملنا فيتير في غرفه الماسترز، وفي كل غرفه عملنا فيتير عشان خاطر عملنا حساب برضه الشطر. تمام. وطبعا يعني التاسيس اللي كان فيها كان كله قديم، اغلب التاسيسات القديمه ما بتنفعش، لازم نعمل تاسيسات على حسب الديزاين اللي احنا بنكون عاملينه جديد. تمام. وبرضه البيانات الابواب كلها موجوده في مصانعنا. هنا الباب بتاع المطبخ بتاع الحمام. باب الحمام عملنا حاجه محترمه، انا ميزان بس حاجه محترمه حمله عشان خاطر الميه. اغلب الحمام ما بفضلش ان يكون فيها باب خشب، لان بتبقى معرضه دايما للميه. وهنا طبعا عملنا فتحات للشاور، هنا كابينه الشاور. تمام. وهنا الحوض بتاع الحمام. ان شاء الله باذن الله انتظرونا لما نشطب النقاشه، هنعمل فيديو ليها نهائي التسليم ان شاء الله بعد النقاشه والديكوريشن ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.